حياكم الله متابعينا. اليوم ويانا موديل الاهرام بالشكل الجديد، ملحقين بيبان، ملحقين بيبان، بيبان وسطيات يكونون مفصولات واسفلهن مجر. طول الكنتور 3 امتار ونص بارتفاع متر 72 سنتيم مع التاج. وجه الكنتور يكون 5 ملم والداخل 4 ملم صاج طبيعي. هاي المتانة مالته. دواخل تكون حسب رغبة الزبون، واللون ايضا. زاوية الملابس بارتفاع الكنتور وايضا نزال 60. كمان ملحقين وبيبان بهذا الشكل. كوموديات الشرباية، والشرباية تكون حسب رغبة الزبون من ناحية الشكل واللون. هذا الكومودي الثاني للشرباية. ميز المراية يتكون بيبان عدد 2، 3 جرارات وسطية بهذا الشكل.